لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ala kira e furuba di mugoma kakla ka karangara di wala ni kamana gwaye mi ni ala wala na ajabi kadi tele ala flana ibi jate mina kala ni yake ani dun to la ilaha illallah na fora abe min tige dusukuna ani sisa abuga min tige dusukuna atike keleye aya fam yakon nyana ma yabo de chugo ala ka nya ka dama shebe gi tige no ho sisa okon bodi bu ya Allah ya wahidi ya hafiz La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi Allah kami nambe. Allah kandu la ilaha illallah kurukono. Allah ka here kanawi. Ya Rabbi sallallahu Muhammad. Insyaallah. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد على قدر بك فيه اللهم صل على سيدنا محمد على قدر نيتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجنا بها من جميع الأول والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتدعينا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجات وتبلغنا بها أقصى الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا صفيته ولا ميتا إلا رحمته اللهم إنك أنت عفو كريم تحب العفو فاعف عنا
اللهم إنك أنت عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك أنت عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. وصلى الله تعالى وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.